إن الحمد لله نحمد الله على نعمه ونستعينه على طاعته ونستنصره على أعدائه ونؤمن به حقا ونتوكل عليه مخلصين إليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده مقاليد السماوات والأرض ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبد الله ورسوله نبيه وحبيبه وصفيه وخليله الذي أرسله بالهدى والنور والموعظة على فترة من الرسل وقلة من العلم وضلالة من الناس وانقطاع من الزمن وذنوب من الساعة وقرب من الأجل ومن يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا مولانا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا مولانا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى أوصيكم ونفسي المخطئة بتقوى الله عز وجل في السر والعلن وتطهير القلوب وتزكية النفوس من كل رجس ودرن واعلموا أن الله بما تعملون بصير وأن الله ليس بغافل عما تعملون أيها المصلون أيها القانتون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر المسبحون لله والمكبرون له نحن نستقبل الآن شهر رمضان الكريم شهر رمضان المبارك الذي أنزل فيه الله تعالى القرآن الكريم على عبده وسيدي سيد ولد آدم سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان نحن نستقبل شهر الضيافة نحن نستقبل شهر التوبة والغفران من الذنوب نحن نستقبل شهر التوبة والإيمان التي تضعف فيه الحسنات وتمحى فيه السيئات وترفع فيه الدرجات يا معشر المسلمين نحن نمر بشهر رمضان المبارك الذي قال الله تعالى في شانه شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون فهذا الصوم يربيكم إن الله تعالى يربي هذه الأمة بصيام شهر رمضان تربية روحية تربية إيمانية وتربية عقدية وتربية جسمانية إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعد الرعيل الأول والطليعة الأولى لهذه الأمة على أساس التقوى إن الله تبارك وتعالى يرى فيكم التقوى وإن الله تعالى يزكي نفوسكم من جميع الذنوب والآثام ويصفي قلوبكم من جميع الآثام ومن جميع السيئات إن الله تبارك وتعالى ينمي فيكم الخيرات والحسنات فما آن لكم يا معشر المسلمين أما آن لكم أن تتوبوا إلى الله تبارك وتعالى توبة نصوحا في شهر رمضان أما آن لكم أن تتقدم خطواتكم وأقدامكم إلى المساجد أما آن لكم أن تسارعوا إلى الخيرات وأن تتوبوا إلى الله تبارك وتعالى من جميع الذنوب والسيئات لقد آن الأوان نعم لقد آن الأوان لأهل الإسلام أن يشمروا عن صاعد الجد وينهضوا لمكافحة دواعي الشيطان لقد آن الأوان لأهل الإسلام ولقد آن الأوان لنا ولكم أن نشمر نفوسنا وأنفسكم للعبادة والخضوع لله تبارك وتعالى بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم إنه تعالى ملك كريم جواد بر رؤوف رحيم
الرحيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات إنه حميد قريب مجيب الدعوات. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وسلم. لا سيما على اولهم بالتصديق وافضلهم بالتحقيق المولى الامام الصديق امير المؤمنين ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى اعظم الاصحاب الموافق راي الوحي والكتاب سيدنا مولانا الامام امير المؤمنين ابي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القران كامل الحياء والايمان سيدنا مولانا الامام امير المؤمنين ابي عبد عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى اسد الله الغالب حلال المشكلات والنوائب أخي الرسول وزوج البتول سيدنا مولانا الإمام أمير المؤمنين أبي الحسن علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى ابنه الكريمين السعيدين الشهيدين سيدنا أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عمه الشريفين المكرمين المطهرين من الناس أبي عمارة حمزة وابن الفضل عباس رضي الله تعالى عنهما وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة وصائر الصحابة الأنصار والمهاجرة وعلينا معهم جاهد التقوى والمغفرة. اللهم انصر من نصر دين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا يا مولانا واجعلنا منهم واخذل من خذل دين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ربنا يا مولانا ولا تجعلنا منهم. اللهم انصر المسلمين نصرا مؤزرا في كل زمان ومكان. اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة. اللهم أيد هذه الأمة المرحومة. اللهم اجمع شمل المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أكد وحدة المسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم انزل فرقة والخلاف من جميع المسلمين. اللهم انصر المسلمين في تركيا. اللهم انصر المسلمين في الشام والعراق. اللهم احرس سائر المسلمين وسائر بلاد العالم. اللهم اجعل بلدنا الهند بلدا سخاء رخاء ذا عدل وإحسان وأمن وأمان. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأعظم وأكبر.